وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أحمد. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله، أنا بخير وأنت؟ أنا أيضا بخير ولله الحمد. بالمناسبة موضوعنا اليوم في الحلقة النقاشية هو أهمية المدارس الإسلامية في الهند. يا أخي، فهل أنت مستعد للمحادثة؟ نعم بالتأكيد، هذا موضوع مهم جدا، لأن المدارس الإسلامية تلعب دورا كبيرا في الحفاظ على الهوية الدينية والثقافية للمسلمين في الهند. صدقت. فالمدارس الإسلامية ليست مجرد مؤسسات تعليمية، بل هي مراكز لتربية الأجيال على العقيدة الصحيحة والأخلاق الفاضلة وتعليم القرآن الكريم والسنة النبوية. بالضبط، وهي لغة على اللغة العربية التي هي لغة القرآن، ولولا هذه المدارس لانقرضت معرفة العربية بين المسلمين الهنود تقريبا. صحيح جدا. ثم إن المدارس الإسلامية مثل الجامعة السلفية ببنارس والجامعة الإسلامية فيض عام بمعونات بنجن وكلية أبي بكر الصديق رضي الله عنه بجاركن وغيرها خرجت آلاف العلماء والدعاة الذين خدموا الإسلام في الهند والعالم كله. ولا ننسى أن هذه المدارس ساهمت أيضا في قمع الشرك والبدعة ونشر الوعي الإيماني، فقد كان كثير من العلماء من خريجيها مناضلين ضد طغيان الأفكار الباطلة. نعم، أريد أن أسألك بعض الأسئلة. كيف ترى خدمات المدارس الإسلامية في مجال العقيدة والعبادة؟ تربي المدارس أبناء المسلمين على التوحيد الخالص واتباع السنة وتحذرهم من الشرك والبدع، ولولا المدارس لانقرضت تعاليم النبوة. أخي يوسف، بارك الله فيك. نحن نشاهد كل سنة حفلات الخريجين ونفهم كيف تنشئ المدارس دعاة ومعلمين ومصلين ومؤلفين يقودون الأمة بالعلم والبصيرة. أخي يوسف، ماذا ترى دور المدارس في خدمة المجتمع والإصلاح؟ سؤال جميل جدا. كما قلت أن كثيرا من الخريجين يصبحون دعاة ومعلمين، كذلك يصبحون طاقات تبذل الخير في كثير من المجالات. تعلم المدارس معنى الحلال والحرام والطعام والشراب والدواء، وتحذر من كل ما يؤذي الجسد والعقل، فتربي أمة واعية تأكل الطيبات وتجتنب الخبائث، فتنجو من الأمراض، حتى صارت جهودها أنفع من كثير من المؤسسات الصحية. صدقت يا أخي. هل تبين لي يا أخي كيف تعالج المدارس المشكلات النفسية والاجتماعية؟ بالتأكيد. كيف تدرك يا أخي أن طلاب المدارس يربون على الإيمان بالقضاء والصبر والقناعة وينشرون هذه الكنوز على المنابر، فالمستفيدون منهم مبتعدون من كثير الاضطرابات التي تعاني منها المجتمعات المادية الحديثة. سؤال أخير، ما مدى الحاجة إلى المدارس الإسلامية في الهند؟ أخي أحمد، حيث يغلب الكفر والشرك وتنتشر الفتن المادية، يكون حفظ الدين والإيمان أعظم جهاد وأشد ابتلاء. وفي مثل هذا الواقع تظهر عظمة المدارس الإسلامية، فهي حصون الإيمان ومنابع النور، تحافظ على العقيدة والعبادة وتربي جيلا صادقا مخلصا لله تعالى. ومع ذلك فهي تقدم منافع لا توجد في المؤسسات المادية، تعلم الناس وصول الصحة الإسلامية والتمييز بين الحلال والحرام، وتحذر من كل ما يضر بالجسم والعقل، كما تعالج القضايا النفسية من خلال الإيمان بالقدر والصبر والقناعة والتوكل على الله، فتصلح الروح والعقل والجسد معا، وتخرج إنسانا متوازنا يعيش بشرع الله ويخدم الخلق ويشيع في الأرض نور العدالة والرحمة. جزاك الله خيرا يا يوسف، لقد استفدت كثيرا من كلامك. الحمد لله. نسأل الله خدمة الدين شرف عظيم، نسأل الله أن يجعلنا من خدامه الصادقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.